اذا تيجي باربيل، اذا ما اجيت يمي ما اكلت كبده يعني انت ما جيت اربيل. لازم تيجي يم اسطى ايوب تاكل كبده، ورزق حلال والحمد لله عندنا قناعة بشغلنا. حبيبي ما عنده يدفع. اي ما عنده يدفع، يوميا على حسابي اخليه ياكل، والله اقسم بالله يوميا اخليه يجي يمي هيك ياكل بلاش نطيع. انت باربيل تدور على اطيب كبده؟ يا اسطى ايوب اكو هاي كبده. مرحبا وصى. اهلا وسهلا حبيبي. شنو عندنا وصى اليوم؟ عندنا كل شيء اليوم، عندنا كبده، قيمة، دجاج، لحم مفروم عندنا، وفسيفس ديكرومي، بس اليوم ما باقي ديكرومي. ان شاء الله عندنا ما هاي ابو نجيبها الجاية ان شاء الله. ان شاء الله. الكبده مالتكم شلون تسووا؟ احنا كبده مالتنا فقط بالدهن نسوي هيك. مثلا ما نخلي على مي، بالدهن فقط. احنا نحضر هناك يوميا مرات مثلا يوميا فد 20 25 صينية هيك كل يوم 25 صينية. هاي كبده نحضر بسبع دقائق. عنوان حبيبي، عنواننا بشارع سلطان مظفريه، مقابل هوتيل هرم وكومبانية هايتك، شركة هايتك، مقابل بفرع تدخل مقابل فندق هرم. يابا اذا جيتوا لاربيل تعالوا جربوا الكبده. كبده اهلا وسهلا بكل محافظات العراق. عندي خلطه خاصة باسم اسطى ايوب. عندي خلطه هسه تريدون قدامكم اسوي خلطه مالتي. يلا سوي لي. تمام هسه اسوي لكم هاي نبدي بالكبد اول شيء، وثانيا نسوي قيمة، وثالثا دجاج، ورابعا لحم، وخامس نحط هيك فلافل مثلا فوقاتها. هذا خلطه مثلا اللي اكو ناس يحب حارة، هيك مثلا نحط شوية حارة. زي يقول اسطى ايوب انت ايدك هواية كبير ما شاء الله، تخلي اللفات هيك. هسه هذا لفه واحد ما شاء الله، هذا بكل مكان هذا تسوون فد 4 لفات، احنا يمنا هذا ب1500 بلفه واحد نسويها. شوف ما اللفة مالتها ماكو مكان. ها وين اخلي هذا؟ يقول اسطى ايوب انا شلون اخلي زلاطات فوقها؟ هذا مو للتصوير بس. لا مو بالتصوير، كل عالم يعرف انا هيك مثلا خلطات مالي هيك، كل يعرفون يقولون اسطى ايوب هذا شنو؟ وين اخلي مكان؟ ماكو مكان زلاطه، ايش نسوي؟ انا ايدي ما شاء الله ايدي كبيرة يعني قبلنا كبيرة حبيبي. حبيبي يجرب الكبده وما يعجبه؟ ما يعجبه؟ إيه؟ نخلي على راسنا، شو نسويها؟ لازم يعجبه يعني. اكو ناس ماكو، اكو ناس يا اخي اذا اكلت هذا ما عجبتك ماكو شيء، لازم ترجع يعني. سوي لنا لفه كنتاكي همين. هسه اسوي لكم لفه كنتاكي همين، لحظة. هسه هذا خلطه سويناه، اسوي لك لفه كنتاكي. هسه هذا كنتاكي مربى، هاي كنتاكي مالتنا. شوف احنا هيك نخلي فلافل قدام عالم، هذا كنتاكي مو فلافل طبعا. اكو ناس يحب يقولوا اسطى شوية مي مال كبده، احنا هيك نخلي مي مال كبده. هذا كنتاكي مالتنا. بسعر هذا اللفة 750 دينار. والله بلاش. بلاش كنتاكي ذاك ب 750 دينار. عندكم زباين من الجنوب من الوسط؟ ايوه ايوه والله، اي والله من حله يجي يمنا ناس اكو بالناصريه، عندني خطار مثلا وايد من اهل بغداد هناك يسكنون فنادق اكو، يجون يمي ياكلون يقولون اسطى ما شاء الله حياتنا ما شفنا هيك فلافل اطيب وكبده مالتك.